سلطة الباستا بالتونة بصوص لذيذ جدا. سلطة رح تغنيكم عن وجبة كاملة، وممكن كمان تعتبروها سلطة صحية. ما بتتخيلوا قد طعمها طلع أكتر من رائع. أول إشي عندي هون بنحتاج لعلبة من الزبادي، معلقتين كبار من المايونيز، زيت زيتون، عصير ليمون، ملح وفلفل أسود. رح نخلط عنا المكونات الصوص مع بعض ونحطه على جنب بهالشكل. بعدين رح نبلش نخلط مكونات السلطة. هون أنا سلقت المعكرونة بالطريقة العادية، تقريبا نص باكيت، أضفت عليها فلفل ملونة، كمان خس مفروم، زيتون أسود شرائح، جزر مبشور. طبعا هون الإضافات اختيارية، شو ما بدكم تقدروا تحطوا في السلطة هاي. كمان حطينا مخلل فاصوليا حمراء، وكمان أهم إشي التونة صفيتها من الزيت وحطيتها. صبيت عليها الصوص بهالشكل وخلطتها كتير منيح، وبعدين حطيتها بالثلاجة أقل إشي ساعتين وقدمتها، وصحتين.